السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. أهلا أهلا. دريت إنه في مسابقة تمثيل وجاي أقدم. رؤيا Productions، مو هون رؤيا Productions. هذا هو، هذا هو، وصلت. أهلا وسهلا. شو اسم حضرتك؟ عبود عبادي ما بدي. شو ما بدك؟ هيك اسمي ما بدي. ايوه يعني. إيه، لأنه جدي الله يرحمه وقت راح يسجل اسمي بالنفوس، اسمه يعني وهيك، قام كان واحد نفس الوقت هو عم يكتب الاسم، اجى تبع المي عم يضيفه، قام قال له ما بدي، قام تبع النفوس كتب ما بدي، تمت علينا 100 سنة. ايوه. يعني لا لا. ايوه. طيب تمام ان شاء الله. تمام. يا عبود، انت جاهز للاختبار؟ اوف. ايوه. طيب عندنا السؤال الاول. تفضل. انت عندك خبر وفاة رجل بدك توصله لزوجته. تمام. فبدنا نشوف تأثيرك وشلون انت بدك توصل هذا الخبر للمرأة. على الموبايل ولا بدي اروح لعندها؟ لا، بدك تروح لعند على البيت يعني. المشوار بعيد ولا قريب؟ شو بدك المشوار بعيد ولا قريب؟ هلا بدك تخيل انت قدام منك. يا اخي بتعرف انت المشاوير بعيدة هالايام وسيارات ما في. طيب هلا هي قريبة يعني، خلص اعتبر حالك قدام باب يعني. تمام، بس بدق الباب دق ولا بدي ارن الجرس؟ لا بدك تدق دق. ليش ما في جرس؟ في جرس بس بدك تدق دق. انت هيك هذا اسمه اخراج من فيلم وكذا وانه في جرس وما في باب، يعني يعني المشاهد ما رح تزبط معه، يعني انه في جرس دقه. طيب هيك خلص. برأيي يعني استاذ. خلص اللي بدك اياه سوي، خلص رن الجرس. بس اذا دقيت الباب بيكون احلى، هيك صوت بيعطيك ايقاع ايقاع ايقاع، عرفت شلون؟ يعني هيك تخيل انت واقف هيك. خلص اللي بدك اياه سوي، دق الباب. تمام. بس هيك ركز بصورة حزينة، بتعرف انت استاذ هيك الوضع. خذ راحتك. تمام، بتلبك شوي لانه هي اول مرة. طيب خذ راحتك. طق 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 طق، ما في حدا. لا اله الا الله، شلون ما في حدا يعني؟ شلون ما في حدا؟ لك يا زلمه تخيل، تخيل انت هيك، خلي عندك مخيله، انت تخيل انه المرأة فتحت لك الباب وواقفه قدام منك، بس اعطيني. طيب استاذ ساعدني انت، انا هيك ما بمشي الحال، انا اذا ما في حدا هيك معي يعمل لي طيب. جو ما بقدر، انا رح دق الباب وانت افتح. طيب ماشي روح. طق طق طق، استنى شوي دغري. طيب ماشي. لا اله الا الله. طق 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 طق، يا اختي انا لله وانا اليه راجعون، جوزك مات. لا اله الا الله، لا اله الا الله، يا ابن الحلال، ابن الحلال، فاهم علي، فاهم علي، هذا الخبر انت اذا بتعطيني اياه هلا انا والله يمكن تصيبني جلطه، شو هالعمل هذا يعني تبعك؟ ما بصير هذا الحكي. بدك تجي شوي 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 شوي، يعني هيك بدك تجيها شوي شوي تقول لها جوزك ما، يعني ما هيك الواحد بخبر خبر وفاة. فهمت علي، فهمت علي. طيب نرجع نعيد، رجعت بالباب. طب طب، إنا لله وإنا إليه راجعون، جوزك مات. لا إله إلا الله، لك لا مو هيك مو هيك، لك يا الله. بدك فيني أنا أهدي الصوت أكثر من هيك، فيني أعليه أكثر من هيك، بس هديت الصوت يا أستاذ مصيبة، يعني بدي أقرب ناحية المخلوق هيك يصير لزق ببعض. بتعرف أنت لو بهوليود أنا ما عندي أي مشكلة، تمام؟ بس نحن هون يعني تيجي الأمنية بتعفطني أول. لا خلص خلص، إيه غير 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 الاختبار، غير. هلا تخيل إنك أنت رايح عند بيت عمك، أنت وأبوك تخطبوا بنت عمك. لا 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 لا، أنا بيت عمي ما بدوسه، أنا بزماناته عمي سفقني كف لهلا ليك. طيب. شايف الضربة اللي على طيب. حاسبي من تحت راسي. طيب بلا بيت عمك، بيت عمتك، خلصني. بيت عمتي، على بيت عمتي في عندهم بنتين على فكرة، في كبيرة وفي صغيرة، أي وحدة منهم أستاذ؟ ما بتفرق. الصغيرة أحلى. طيب بيت عمتك ما رضوا يعطوك. أبي قوم قوم نروح على بيت ثاني بيعطونا، قوم. هدي حالك. ليه؟ هاي البنت أنت بتحبها وميت فيها، بدك إياها، يعني ما هيك بهالسهولة تتركها، يعني إذا أنت تركتها بتموت، يعني فهمت علي شلون؟ إذا هن ما أعطوني شو بدي تم راكض وراهم؟ في غيرها ألف وحدة بتتمناني. لك أنت بتحبها ميت فيها ميت فيها، يعني ما بتحسن لك الحب ما بطعمي خبز يا أستاذ، خليها لله. لا إله إلا الله، أنت هي حبيبتك وميت فيها وخلص انت ما بتحسن تعيش من دونها، اكسجين تبعك. طب ليش ما رضي يعطيني يعني شو السبب؟ لك لانك تافه، لانك ما بتفهم، لانك انت واحد غبي. بس ايه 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 ليش عم تحكي علي؟ ما انا اللي عم بحكي، هذا عمك، هذا عمتك عم يحكوا هذا. لك هن عن عيني وراسي، بس انت ليش عم تحكي علي هيك؟ حبيبي شوف انت لا مخرج ولا بتفهم بالاخراج ولا بالانتاج ولا مدري شو، لك انا كل العالم عم تحكي معي بس مشان اجي اتصور معهم صورة، تمام؟ تضرب انت وهيك انا مخرج. اطلع اطلع اطلع. صدقني انت ما بتفهم. اطلع. والله العظيم. اطلع اطلع. وحياة الله. لك اطلع خلصني. اللي بعده. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، يا اهلا وسهلا. هون اختبار ممثلين تبع شركة رؤيا production؟ صح هذا هو، يا اهلا وسهلا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اسم حضرتك؟ ناصر مربع، شيخ الشباب على سن وربح. ناصر مربع؟ ايه هيك كنيتك مربع؟ ناصر ناصر. يعني عارف صيحوا لي هيك. ايوه ناصر ناصر. ايه استطيع. تمام يا ناصر. شو في عندك اعمال سابقة يا ناصر؟ اشتغلت في فيلم مين انا مين انت. اشتغلت فيه؟ ايه. فيلم مين انا مين انت؟ ايه تبع المخرج محمد كردي. اكيد؟ ايه ايه انا اللي اشتغلت فيه. الله المستعان، ما انا شفت الفيلم كلياته بس ما شفتك ولا مرة يعني بالفيلم. نص الفيلم دخلوا الجيشين ببعض هيك، انا كنت بالزاوية من فوق، بين كتفي هيك ايش من كان بين كتفي، ما عرفته هون. وخلصنا يا خيي ونزلت لك على المخرج. ايش شو مخرج؟ قلت له شلون استاذ طمني شلون موهبة؟ قال لي انت ممتاز بطل بطل. طيب تمام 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 الله يقويك. تمام ان شاء الله. إيه؟ جاهز مشان الاختبار الاول؟ ايه جاهز. طيب خلينا نبلش بالسؤال الاول. انت ابنك طلع راح السوق لحاله بدون ما يخبرك، وانت برات البيت. شلون؟ ايه دقيقة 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 بس دقيقة. صلي على النبي. الو صلي على النبي معلم. شلون هيك؟ هدي. الو لك شلون هيك الولد بروح على السوق لحاله؟ لك ليك خبريني شلون هيك؟ معلم صلي على النبي، صلي على النبي، سكر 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 سكر. انا عم بحكي معك هذا الحكي مشان هلا انت تورجيني الحالة الانطباع تبعك. يعني هذا بدك بدك تتخيل تخيل يعني هذا كله تخيل. فكرت يا زلمة جننتني. هات لشوف. هذا تخيل يعني شوي شوي انت. ايه بستطيع. طيب. هات. ابنك راح السوق لحاله وهو عم يمشي عم يقطع الشارع. اجى موتور مسرع طايش، واحد سايق وطايش ودعس لك ابنك. مين؟ وينه؟ مين هاد؟ صلي على النبي. لك شلون؟ صلي على النبي، هدي حالك، هدي حالك، هي هي معلم معلم، الو. ليك؟ لك شلون هيك تبعت ابني على السوق بصيبه موتور؟ قال مين هذا اللي ضرب ابني؟ لك وين؟ الو صلي على النبي، شبك يا زلمة؟ ايه معلم؟ يا زلمة عم بحكي معك انا مشان تخيل، مشان تخيل. يعني انا بدك تعطيني هلا المشهد انت يعني هي ايه يعني ايه انت عم كثير إيه؟ يعني بتاخذها واقعية. تفضل استاذ، معك انا بستطيع. ايوه. إيه؟ ف ابنك ضربه الموتور. صاحب الموتور اخذوه على المخفر. وابنك اخذوه على المشفى. اي مخفر؟ وينه؟ اين مخفر قل لي؟ مخفر ادلب. انا رايح بعد اذنك. هدي حالك. السلام عليكم. اللي بعده. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. يا اهلا وسهلا. شو اسمك؟ شو اسمك؟ عفوا عفوا. في شيء بيضحك يعني؟ مديري بيضحك شيء؟ شو بدك تضحك؟ علي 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 شو؟ علي شو؟ طيب جاي على اختبار الممثلين انت؟ هدي حالك، هدي حالك. هون كله كاميرات حواليك. معلش اعتبر ما في حدا، ريح حالك. بدي تمام. طيب اعطيني اسمك، كنيتك. هدي حالك، شو بك؟ عفوا عفوا، اسمي علي. خوصري خوصري، عفوا عفوا. اسمك؟ لا اله الا الله، حسبي الله ونعم. اسمي علي، علي. علي. علي شو؟ علي شو؟ جاي تمثل انت؟ ولا جاي تمسخر؟ ليش جاي لهون؟ استاذ لا اله الا الله. طيب. طيب خلص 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 خلص، بدك تصير بطل انت، بدك تصير بطل يا علي، بدك تصير بطل فيلم. طيب تمام، تكرم عينك. خلص انت اعطيني بس كنيتك لسجلك اسمك بطل. علي شو؟ لك بس قلي شو اسمك، لك بس قلي شو اسمك، لك بس فهمني شو اسمك، لك والله العظيم لحطك بطل عندي بالافلام، بس قلي شو اسمك، لك شو اسمك، لك شو اسمك، لك اليوم رح تجننونا اليوم كلياتكم انتوا الاثنين والثالث ثلاث كلياتكم اليوم جنان بجنان يعني، لك رح تجننوني. دخيل الله انا لك بطلت اخرج وبطلت اشتغل بالاخراج وبطلت اشتغل بالتمثيل، بقول لك بطلت بالدنيا كلياتها بطلت، انتوا ما تن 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 تن.